السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا متحكم في المضخة، يعني كونترولور دو لا بومب. هذا المتحكم في هذا المضخة مع يعني ديجيتال بانيل متر، ومع انالوج متر، يعني هاد امبيرمتر، وانالوج فولت متر، يعني فولت متر. هنا وهنا محرك المضخة بومب موديل الموتور دو لا بومب. هنا كالعادة غتدخل 220 فولت، يعني 220 فولت. النوتر غيدخل هنايا وغيخرج 220 فولت، غيجي فين غيمشي لهاد الموان ديال هاد البارامتر، وغيمشي لهنا لهاد ديجيتال بانيل ماتر. ومن هنا غيمشي للموان ديال كونترولور دو لا بومب، يعني متحكم المضخة. الفاز غيجي من هنا، غيدخل ديجانكتور كومبانيون موتور، وغيخرج منه ديجانكتور عفوا سيرفيكال بريكل، وغيخرج لي هو الفاز من كيرن ترانسفورمر، يعني هذا المحول سميتو يخرج من الوسط منه، وغيجي وغيمشي البليس هنايا ديال ديجيتال بانيل ماتر. ومن هنايا غيمشي البليس هاد الرجل ديال الفولت ماتر، وغيمشي لهاد الرجل ديال هاد الفولت ماتر. وغيخرج من هنا خيط اللي هو البليس، غيجي مع البليس ديال كونترولور دو لا بومب، يعني متحكم المضخة. هنا خيط ديال البليس، وهنا خيط ديال المون، حيت هنا انترناتيف. هنا غيجي خيط ديال البليس غيخرج، غيجي لهاد الموتور هذا، غيجي من متحكم المضخة يعني كونترولور دو لا بومب، وغيجي الموان، غيجي لهاد الموتور ديال المضخة، محرك المضخة. ومن هنا غيخرج واحد الخيط من كيرن ترانسفورمر، غيجي الموان هنايا ناقص ديال ديجيتال بانيل متر. غنعاود عاوتاني، قلنا النوتر غيجي من هنا، غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيمشي من هنايا، غيدخل الموان ديال فولت متر. ومن هنا غيجي هاد الموان ديال هانتا الشي، ها هو دخل من هنا ديجانكتور سيركوي بريكر. ومن هنا غيمشي الموان ديال فولت متر، ومن الفولت متر غيمشي ديجيتال بانيل متر. ومن هنا غيمشي الموان ديال متحكم المضخة كونترول دو لا بومب. الفاز غيدخل من هنايا سيركوي بريكر، من السيركوي بريكر غيدخل من وسط من الميليو ديال كورون ترانسفورمر، يعني ديال الترانسفورمر، وغيجي البليس ديال ديجيتال ميتر، غيمشي لهاد ديجيتال ميتر. ومن هنا غيمشي البليس ديال الفولت متر، وغيمشي للرجل، هاد الرجل ديال الانالوج متر، يعني امبيرمتر. ومن هنا غيخرج خيط، وغيمشي البليس ديال هاد الكونترولور دو لا بومب، يعني متحكم المضخة. ومن هنا غيخرج خيط، غيجي المحرك اليمونتي لا بومب من هاد متحكم المضخة من كونترول، والموا غيجي لهاد المحرك. وهنا غيخرج واحد الخيط من هنايا من هاد كورون ترانسفورمر، يعني خيط ديال الموا ها هو الزرق، وغيجي لهاد ديجيتال بانيل ماتر. هنا نعاود عاوتاني، قلنا الفاز النوتر يدخل من هنا، حنا نقرب لكم. ها النوتر دخل من هنا سيركوي بريكر، من السيركوي بريكر جا، ها هو الشي خرج من هنا وجا فين مشى للديجيتال بانيل ماتر، هاهي شتا. ومن هنا ها هو مشى لهاد الرجل هادي ديال الفولت متر، ومن هنا مشى لهاد الموان ديال متحكم المضخة. الفاز كذلك غيجي من هنا، يدخل لهاد البلاصة، غيمشي يدخل من وسط من كورنت ترانسفورمر، من وسط منه، وغيجي البلوس هنا ديال هاد الديجيتال بانيل متر. ومن هنا غيمشي البلوس الرجل الأخرى ديال انالوج متر فولت متر،
غنمشي للبليس ديال الرجل الاخرى ديال انالوغ متر يعني امبيرمتر، ومن هنا غيخرج خيط غيمشي للبليس ديال المتحكم مضخه يعني كونترول بومب، ومن هنا غيخرج خيط ديال البليس غيجي لهنايا، خيط ديال الموان غيخرج من هنايا هنا حيت كاين البليس والموان هنايا، حنا هاد البليس والموان غيجي المحرك المضخه. هذه ديجيتال بانيل متر، هذا المحرك المضخه، هذا عفوا غيخرج خيط عاوتاني من هنايا، ها هو شتيه من كورون ترانسفورمر غيجي لهاد ديجيتال بانيل متر. هنا ديجيتال بانيل متر، هنا سيكوي بريكر، وهادو انالوغ فولمتر و انالوغ متر يعني امبيرمتر. هذا كونترولور دو لا بومب يعني هاد كيتحكم في المحرك المضخه، هذا محرك المضخه، هذه ديجيتال بانيل متر. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم أصدقائي، عذرا على التأخير لأنني كنت مشغولا في هذا الشهر وكان عندي الكثير من الأشغال. شكرا على المتابعة وشكرا على مشاهدة فيديوهاتي. Hola mis amigas, perdona el retraso, es que me tengo mucho trabajo este mes y estoy equipado. Muchas gracias por seguir y gracias por ver los vídeos. Hello my friends, excuse me for delay, because I have a lot of work in this month and I am very busy. Thank you very much for following and thanks for watching the videos. Bonjour mes amis, excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci et j'étais beaucoup occupé. Merci pour la poursuite de mes vidéos et merci beaucoup pour vous tous.